سلام خياتي، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وتكون صحتكم بخير وعلى خير. هو عاود ولا النشاط ولات الحيويه عاودت حبيت اني نبدا ندير الروتينات تاعي معاكم كيما كنا من قبل. من قبل الله غالب مع لا غوساس كامل ما كنتش نقدر، وما كان عندي لا خاطر لا قسطو لا والو. على بالكم مع الوحام والجوف كل وحده كيفاش يكون خاطرها كيفاش يتسمى. كنت ماذا بيا ما نديرش كامل دي فيديو ديجا. لا بروف كي تدخلوا لاشين تلقاو بين فيديو كان بزاف وقت باش نحط فيديو واحد اخر. الحمد لله بيريودا وجازت وعاود ولا لي النشاط والحيويه باش نعاود نبدا ندير لي فيديو من دار وجديد كيما نقولوا. دوكا راهم رايحين يكونوا فيديوهات وجاينا شهر رمضان نديروا دي روتين تاع رمضان. وصفات، تحليات وخلي وتشوفوا اسلام واش راهي دايره مع التربيه وكامل. الحاصون ربي يقدرنا كاملين وخلاص. القهوه تاع الصباح لازم نقعدوا بها ريصنا باسكو لو كان ما نشربوش هذيك هي كيما نقولوا الفاكسان تاع تاع النهار. لو كان ما نشربوش قهوه ما تجوزش نهارنا بالطبع والشان. ديجا هذه هي الحاجه اللي تضرب لنا في راسنا فريمون في رمضان. هذه هي الحاجه اللي تخصنا في ديك الصبيحه كي نوضوا، هذيك القهوه اللي تعودنا ان نشربوها. شريت هاد لي بوز فيغ هادو مال جايين شغل هما حطبات ومغلفينهم ولا ما على بالي جو سي با. واقيل باكي فيها 4 وقيله ب 20 ولا 25 والله ما شفيت شحال. وهاد لي زاردواز هادو ما قلت انا نوري لكم واش كيما نقولوا مقتنياتي الاخيره تاع شهر رمضان. هاد لي زاردواز هادو ما قعدت شحال وانا نحوس عليهم باسكو ماشي متواجدين في كل بلاصه تروحوا لها. قعدت شحال وانا نحوس عليهم حتى لقيتهم. كي لقيتهم قلت لهم هيا والله ما نعطيكم. هادو ما تقدروا ديروا فيهم واش حبيتوا، تقدروا ديروا فيهم مملحات بوراك حلاوي الحاصل. هذه حاجه ترجع لكل وحده، كل وحده تشبح كيما حبت. شفت هاد لاصاليغ هديه جايه شغل في الدوغيتو عجبتني بالبزاف. وليت شريتها هي تانا. هاد البوز بلا ولا حاجه اللي تشد سخانه، حاجه اللي تشد سخانه. جايين هكا خرجوا جو كخوا خرجوا هاد العام والله ما على بالي يعني ولا راني اوت. جايين شغل قماش هذاك الخشين. وهاد لي شوندولي هادو ما بزاف شابين عجبوني يعني لي موديل راهم على ريصانهم. بصح هاد المغبغي هادو ما راهم دايرين حاله هاد العام. شريت هاد الزوج هادو ما على بالنا بلي في رمضان نحبوا حاجه جديده، نحبوا حاجه شابه. المورال يطلع، الصيام يحلى. يعني على بالنا بلي رمضان راهو للعباده، بصح حنايا نساعدنا هذيك السوسه تاع يجي رمضان لازم نديروا حاجه جديده فيه. اسمحوا لي على هذا المنظر هذا البنات، تعمدت اني نوري لكم باش تشوفوا انكم اذا غفلتوا شويه برك على الماشينه لافي تاعكم وهذاك القجر الا غفلتوا عليه شوفوا كيفاش تولي لداخل، كيفاش تربي هدايا كامل من الصابون. كيفاش تولي لكم من الداخل وفداك القجر هذاك. انايا كيما نقولوا استهزيت شويه بها. كنت هذيك تاع مع وليد الله يبارك خاص كل يوم نغسل حوايج. شوفوا حاشاكم كيفاش ربات لي الوسخ هذاك. مع كل يوم نغسل الحوايج تسمى وليت خليتها هكذاك. بصح قلت والله العظيم غير نجي نغسلها ونوري البنات كيفاش انايا غسلتها كامل. درت لها رغوه خفيفه لهذاك القجر من الداخل، والقجر هذاك غسلته وغسلت كامل الداخل، وبعد عقمتها بالخل والبيكربونات. بعد ما غسلتها كامل الداخل كنت رميت شويه الماء وحكمت الشيفونه هاديه باش نشف كامل الداخل هذاك الصابون وهذاك شويه ما هذاك اللي كان. ودرت لا ميم شوز مع الباب هذيك من تحت. هنا عندي خل الكحول، درت كاس تاع جبت كاس تاع خل الكحول كاس كومبلي. درت 4 كاس داخل القجر هنايا، ودرت واش قعد من الكاس داخل الماشينه من تحت كيما شفتوا. وهنايا عندي ملعقه اكل بيكربونات، ندير نص مغرفه في هذاك القجر ونص مغرفه الاخرى نديرها داخل الماشينه ونغلق عليها ونديرها الدور بالماء سخون تغسل كامل وتتعقم وحدها. هذه هي الغيكراج ديرو لازم يكون ماء سخون باش تنقى لكم كامل. هاد العمليه هذه كيما نقولوا لازم نديروها او موان خطره في الشهر. هذه كيما نقولوا على الاقل خطره في الشهر نديروها باش نعقموا الماشينه تاعنا. بصح حكايه القجر هذيك البنات ما تخليوهاش خطره في الشهر. القجر كيما نقولوا في السمانه كل خطره تجبدوا وضربوا طلع اسكل داخل ربى لكم هذاك الوسخ ولا لا. شوفوا هاد القريوعه تاع الزيت هذه شحال شبه هبلتني والله العظيم غير هبلتني. قلت
هاد لي بوز فيغ هادوما قلت حنايا رانا كيما نقولوا راني انا واسلام والزوج ديالي مايار مازالها صغيره، تما قلت هادي ولا غير نحطها وندير فوقها هذيك القريوعه هذيك تاع الزيت، باش الا كانت قطره تاع زيت ولا هبطت ما شفتهاش ما كان لا طيح لي فوق البوطاجي، طيح فوق هذيك ديريكتومون وخلاص. هنايا كيما شفتوا لي كنت قليت شويه بطاطا، كنت حابه ندير شويه شكشوكه، كان قعدت لي هكا شو هذاك القضيان هذاك الخفيف هذاك في الدار، باسكو على بالنا بلي حنايا كامل ننسى كي تقعدنا هذيك السمانه تاع رمضان ولا ما نروحوش نقضيو هذاك القضيان الكبير نوجدوا لرمضان اوكي، بصح باش نقضيو قضيان كبير اللي قبل رمضان مش حنديروها، وهذيك السمانه هذيك اللي تقعدنا دائما نحصلوا فيها واش نطيبوا ما نعرفوش كامل واش نطيبوا، ماذا بينا نديروا حاجه خفيفه. تما لقيتوني انايا درت هكا تكتوكه خفيفه، بطاطا بصل وطوماطيش وكسرت عليها حبيبات تاع ولاد الدجاج، هذه هي. شحال حاجه لو كان غير نطرطقوها هكايا بصبعتينا صح الحاله تنقى وحدها لازمنا لا باغات لا باغات. شوفوا لسان راهو داير من السهرات الله غالب، يعني اعذروني نورمالمون ولفتوني لساني مقلوب بلا والو، زادت تقلب كتر وكتر ملي زادت مايال. الحاصل وليت كيما نقولوا نقابر غير ترقد نوض ندير شغلي. عند هادوكا هذيك تاع تنوض الصباح نغسل لها نبدل لها ترضع ترقد، تسمع عندها هذيك سويعه ولا زوج سوايع اللي ترقدهم تهنيني ما تهبلنيش، التما اللي تلقاوني نوض نخدم شغلي، الا حبيت ندير حاجه القهوه نديرها، الا زعما قدرت ندوز العشاء مع الصباح ندوزنو ليسونسيال اللي كيدي حالتي. هذه بيت القعد. بس انايا هنايا نرحل هنايا في رمضان نولي هنايا نقابل تلفزيون، نجيب طابله لهنايا باش نقابلوا فيها تلفزيون، كل حاجه تكون قدام تلفزيون بيان سور، على بالنا باللي التلفزيون في رمضان يولي صديق العائله. استناونا في هذه المزعجه الصغيره باش تسكت، خلينا نكملوا المونتاج تاعنا. يولي صديق العائله تلفزيون. الوغ فرست بيتي هديه كامل، بون انا كنت نيطوايج درتو قبل ما تزيد مايار، ودركا راني كيما نقولوا درت هكايا دي غوتوش خفاف تاع نيطواياج، ماشي حاجات كبار، حاجه خفيفه ظريفه برك. هاد البيت هذه كامل رفدتها قلبتها كيما نقولوا مسحت الحيوط، رزقتها بالطبع وسقمت حالتي، وجدت هذا البيت هديه ولات من احلى ما يكون. مدابيه كيما نقولوا البلاصه اللي ناكل فيها ولا الدار اون جينيرال، يعني في سير اليوم نحبها تكون شابه، بصح في رمضان نحبها تكون شابه اكثر واكثر. الحسن ربي يتقبل منا الصيام والقيام، وان شاء الله كيما نقولوا ربي يبلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين، ويتقبل صيامنا وعبادتنا. رمضان راهو شهر العباده، ما راهو لا شهر الماكله لا والو، راهو شهر العباده، ابروفيتيو لو ماكسيموم. كملت لكيديت حالتي، رحت عقدت هذيك التشكشوكه تاعي بالبيض، وجست نفطر انايا ووليدي، على بالنا باللي الواحد يجوع سورتو ديك السمانه الاخرانيه تاع رمضان، الا كنا نجوعوا شويه نوليو نجوعوا بزاف باسكو رمضان يقرب، راكم على بالكم كيفاش تولي الحاله. الحاصل راكم فاهميني، لا روتين تاع اليوم والله العظيم غير كيما نقولوا ما راهيش حاجه كبيره وما راهيش شارجي، بصح قلت علاش لا ولا غير نبارطاجي مع البنات واش درت زعما في هذيك لا جورني، ولا يا لو كان كيما نقولوا نتوانسوا، رانا نقصروا نتوما تتونسوا بيا وانا نتونس كي ندير لكم هاد لي غوتين. ديروا في بالكم بلي ما انا كي نبارطاجي معكم هكا ولا غير نتونس ونلقى حاجه اللي كيما نقولوا تعمر لي شويه وقتي، باسكو اي وحده راهي قاعده في الدار راهي على بالها بهذاك الديغوطاج اللي يكون حاكمنا من لا روتين تاع كل يوم، هذيك اللي عيينا منها. بصح ولا غير كي ندير هكذايا معكم نتقاسم معكم هاد لي روتين هاد الايامات هاد الشغل، والله العظيم غير نتونس بكم. ان شاء الله نكون خفيفه عليكم، وان شاء الله تعجبكم لا روتين تاع اليوم وتحفزكم حبيباتي باش تنوضوا نتوما مثلا تشمروا على درعتكم وديروا كيما انا. ما بقى لي غير نقول لكم نتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله، تبقاو على خير.